أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الأمين. ما شاء الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار. ما شاء الله. So
السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.